العظمى أتوجه إليه سبحانه مبتهلا أن يمدني بعونه وتوفيقه، وأسأله أن يرينا الحق حقا وأن يلزم اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويلزم اجتنابه، وسنظل بحول الله وقوته متمسكين بالنهج القويم الذي سارت عليه هذه الدولة منذ تأسيس عهد الملك عبد العزيز رحمه الله وعلى أيدي أبنائهم بعده رحمه الله، ولن نحيد أبدا ودستورنا كتاب الله تعالى وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أيها الأخوة، إن أمتنا العربية الإسلامية هي أحوج ما تكون اليوم إلى وحدتها وتضامنها، وسنواصل في هذه البلاد شرفنا الله ونختار منطقة لرسالته وكمثل المسلمين مسيرتنا في الأخذ بكل ما من شأنه وحدة الصف وجمع الكلمة والدفاع عن قضايا أمتنا، متدين بتعاليم دين الإسلام الحنيف هي ارتضاها المولى ودين السلام والرحمة والوسطية والاعتدال. والله أسأل أن يوفقني لخدمة شعبنا العزيز وتحقيق آماله، وأن يحفظ بلادنا وأمتنا الأمن والاستقرار، وأن يحميها من كل مكروه، إنه ولي ذلك والقادر عليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تغمد الله خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز بواسع رحمته وغفرانه، وأسكنه فسيح جناته. إنا لله وإنا إليه راجعون.